صباح الخير دكتور مدحت. صباح الخير يا فندم. نبدأ من حيث انتهينا مع دكتور مروان، موضوع الارتقاء بالاقتصاد ومعيشة المواطنين والنهوض بالحياة الاقتصادية الخاصة بالمواطن. الاقتصاد هو المعركة الحالية الحقيقية، يمكن دي من آخر العبارات اللي قالها دكتور مروان تعليقا على هذه النقطة تحديدا. وكمان من ضمن المقترحات اللي قالها إن كل واحد من الممكن إن هو يتولى وزارة يبقى برضو عنده فكرة إزاي من الممكن النهوض بالحياة الاقتصادية الخاصة بالمواطنين، بالإضافة طبعا لأن محتاجين نشتغل زيادة. يعني تعليق حضرتك على النقطة دي ورؤيتك للمرحلة القادمة، إن عام 2017 من المفترض إن الحالة الاقتصادية تكون أفضل بإذن الله. طيب أنا هبدأ من النقطة الأخيرة اللي حضرتك اثرتيها، وإن يكون كل وزير جاهز بمقترحاته للخروج خارج الصندوق أو بقرارات. أولا أنا أعتقد أن الإصلاح المؤسسي هو الهدف رقم واحد حاليا في مصر، وهو ده اللي هيحقق كثير من طموحات المواطن المصري والاستراتيجيات اللي بيطرحها السيد رئيس الجمهوريه. علشان كده انا مبدئيا بقترح، والكلام ده انا قلته اكثر من مره قبل كده، التعديل الوزاري الجديد ان يكون هناك نواب للسيد رئيس مجلس الوزراء، وكل نائب له مجموعه من الوزراء الذين يتعامل معهم ويشرف عليهم اشراف مباشر، لان الامر حاليا لا يحتمل عدم التنسيق او غياب الدور التنسيقي المناسب ما بين الوزارات. بالإضافة إلى أن بعض الوزارات يمكن دمجها، والموضوع مش يعني ما هوش صعب، ولكن خاصة في المجموعة الاقتصادية نحن نحتاج إلى دمج بعض الوزارات حتى تكون الأدوات جميعها مركزة في يد شخص يستطيع من خلاله أن يدير فريق عمل. أي الوزارات اللي حضرتك شايف أن مطلوب أن يتم دمجها؟ يعني أنا شخصيا شايف أن التجارة الداخلية والخارجية يجب أن تدمج في وزارة واحدة، وأن وزارة الصناعة تظل منفصلة، ووزارة الاستثمار يمكن أن تدمج مع وزارة التجارة في إطار وزارة واحدة تسمى وزارة الاقتصاد. لأننا في الوقت الحالي بنعاني من كثير من القصور في التنسيق ما بين الوزارات المختلفة، وده أمر واضح والسيد الرئيس على علم بهذا، بدليل أنه بيفكر في عملية تعديل وزاري. أن يكون نائبا للسيد رئيس مجلس الوزراء المجموعة الاقتصادية، يكون هناك نائبا آخر للخدمات الاجتماعية. هناك عدة وزارات يجب أن يتم فكرة دمجها بما فيها السياحة والطيران، لأن لو كل وزارة بتتعامل، وحتى الآن بتتعامل كل وزارة على تحقيق نسبة ربحية معينة لها، في حين أن لو أنا مثلا هدي حضرتك مثال بسيط، لو أن سعر الطيارة خفضته اللي جاي لمصر بيحقق جذب، لكن بالنسبة لوجهة نظر وزير الطيران ده بيخفض من الربحية بتاعته. ولكن مع فكرة الاقتصاد الكلي، زيادة عدد الليالي السياحية في مصر بيساوي يمكن 3 أو 4 أضعاف قيمة فرق التذكرة. ده أنا بدي حضرتك مثال بسيط. التعليم الفني، هذا الكيان المنفصل تماما الذي حتى الآن تم طمسه تماما مستقبل مصر في التعليم الفني، ووجود عمالة ماهرة في هذا التوقيت. نحن لا نولي هذا الملف الهام الأهمية الكافية. يعني أنا لو هتحدث، هناك العديد من خلينا نقول الأطروحات الخاصة بدمج الوزارات، لأن بداية الإصلاح المؤسسي تبدأ من القمة، من رئيس مجلس الوزراء ثم الوزارات المعنية والهيكل التنظيمي ليهم. عندنا كثير من التدخلات ما بين الوزارات المختلفة، واحنا في المجموعة الاقتصادية بنشهد هذا تماما. السياسة النقدية لا يجب أن تكون بمعزل عن السياسة المالية، أو بلاش أقول بمعزل، أن يكون أي نوع من أنواع القصور في التنسيق ما بين السياستين. خلينا أقول أن لازم في الآخر الشقين أو الذراعين هما ذراعي التنمية في مصر، فتحتاج بالفعل إلى تنسيق فاعل وجيد في هذه المرحلة الحرجة. الشفافية وحرية تداول المعلومات دي مهمة جدا، أن يكون المواطن يعلم. طب دكتور مدحت، بما أن حضرتك ذكرت الشفافية وحرية تبادل المعلومات، خليني بس أقول كمان الخبر العاجل عشان نتشارك في التعليق عليه، وهو أن هيئة الرقابة الإدارية تلقي القبض على رئيس مكتب أشار العقاري بالخنكة و3 من الموظفين، وذلك بسبب تلاعبهم وتزويرهم في بعض الملفات. فكرة أن دلوقتي الرقابة الإدارية بتعمل على قدم وساق لكشف التلاعب ولكشف أخذ الرشاوى المختلفة، حضرتك شايف أن ده بنسبة كام هيصلح في المرحلة القادمة من الأداء الحكومي بشكل عام؟ بص حضرتك، إذا كنت حضرتك بتتحدثي عن أعمال الرقابة الإدارية، كل التقدير والاحترام لهذا الجهاز الراقي والمحترم،
بس خلينا نتحدث بشكل افضل. يمكن انا بكلمك وكمان ساعه من دلوقتي او ساعتين هكون عندي طلب احاطه بستعرض فيه الاستراتيجيه الوطنيه لمكافحه الفساد وبمحاورها المختلفه، منها محور الاصلاح المؤسسي اللي تحدثت عنه، لان هذه الاستراتيجيه هي منظومه اصلاح كامل للهيكل الاداري ونظم الاداره بشكل عام في مصر. الهيئه الرقابه الاداريه بتحقق حاليا عنصر الردع، بأن بالفعل بعد أن أطلق يدها السيد رئيس الجمهورية وأصبحت مستقلة في أنها تنسق مباشرة مع السيد رئيس الجمهورية وتعرض تقاريرها عليه، لأن في السابق كانت بتعرض تقاريرها طبقا للقانون المنشئ لهذا الجهاز المحترم ومنظم لأعماله، كانت بتعرض على السيد رئيس مجلس الوزراء فقط. فهناك دلوقتي إطلاق ليد هيئة الرقابة الإدارية، خلينا نقول القضايا الأخيرة بتحقق نوع من الردع، ولكن هذا النشاط هو نشاط الملاحقة، ولا تعني أن الملاحقة بتؤثر بالإيجاب في جزء من الوقاية، ولكن الوقاية يعني زي ما نقول الوقاية والعلاج متلازمان في هذا اللحظة. يجب أن يكون هناك منظومة وقائية كاملة، وهي موضوعة في الاستراتيجية الوطنية لمكافحة الفساد التي صدرت من مجلس بس دكتور مدحت، العالم كله من الممكن ان هو يبقى فيه فساد، بس الموضوع بيبقى فرق النسب. يعني فكرة ان يبقى من الأول مفيش أي وجه لأن يبقى فيه فساد، بتهيألي دي مش موجودة على مستوى العالم، ولا في دولة نجحت إن هي يبقى مفيش فساد بنسبة 100%؟ أنا ما قلتش كده خالص، عارف. لا ده أنا بسأل. لا أوضح لحضرتك. أنا بوضوح شديد أن الفساد زي الخير والشر، لا يمكن في الدنيا مفيش حاجة اسمها خير على طول ومفيش حاجة اسمها شر على طول. هناك الخير والشر، فبالتالي مفيش دولة في العالم تستطيع أن تمنع الفساد منعا كاملا، بدليل ان هناك تقارير لجنه منظمه المزايا والشفافيه على مستوى العالم وبتحط الارقام بدرجات، وهذه الدرجات نسبيه ايضا طبقا لطريقه القياس. فاذا الفساد ده شر والخير موجود، فلازم ان احنا نضع منظومه وقائيه تحد وتسد منافذ الفساد. هذه المنظومه متمثله في الاتفاق في الاستراتيجيه الوطنيه لمكافحه الفساد اللي تم اقرارها زي ما قلت لحضرتك بقرار رئيس مجلس الوزراء وتشكيل لجان ليها مختلفه. احنا محتاجين احنا نفعل هذه الاستراتيجيه، لان زي ما قلت ان الملاحقه ومجهود الملاحقه اللي بتقوم به الرقابه الاداريه حاليا مجهود يستحق الشكر والتقدير لهذا الجهاز المحترم، ولكننا نحتاج والردع بيفرق بنسبه كبيره كمان. يعني فكره ان يبقى في ملاحقه وردع بتفرق بنسبه كبيره جدا في ان بعد كده النسبه تقل فيما يتعلق بالفساد. ده جزء مهم جدا من المنظومه زي ما قلت لحضرتك. يعني انا عايز اقول لحضرتك زمان كان الحرامي زمان طبعا في مصر، خلينا نقول في مصر في العصور الوسطى كان الحرامي بيحلقوا له ويركبوه حمار بالمشالب والناس تزفه، اللي بيسموه الجرثه. ده التاريخ يعني انا اسف يعني كلمه التجريس او الجرثه جايه من هنا، انهم بيمشوا وراهم جرس ويقعدوا يزفوا له حرامي. ده اللي انا بوضح لك ببساطه شديده ان الردع امر هام للغايه في جميع الدول التي تبنت منظومه مكافحه الفساد واللي هي رائده في هذا المجال. طيب. يجب ان يكون هناك منظومه وقائيه بالاضافه لنشاط الملاحقه اللي احنا شايفينه، علشان يبقى فيه بالفعل سد لمنافذ الفساد الى حد كبير، وما نقدرش نقول بنسبه 100%، محدش يقدر يسد او يمنع منافذ الفساد او الفساد بنسبه 100%، ولكن بيحد منها على قدر المستطاع، لان المنظومه الاداريه في مصر كلها مهترئه تحتاج الى اعاده صياغه من خلال هذه الاستراتيجيه اللي وضعت قواعد ومؤشرات اداء وازمنه والمنفذين. طب سريعا كده يا دكتور مدحت، المنظومه الوقائيه يعني ابرز ملامحها ممكن تبقى عامله ازاي؟ بس سريعا جدا. يعني هو في 10 اهداف رئيسيه لهذه الاستراتيجيه، منها على سبيل المثال التطوير الاداء الحكومي والاصلاح المؤسسي، وده انا شرحت جزء منه دلوقتي. يعني بمعنى ان كل وزاره من الوزارات ليها مهام، ما يبقاش في تداخل ما بين الوزارات المختلفه، ابتدي انزل على مستويات الوظائف المختلفه، بيتعمل حاجه اسمها بطاقه الوصف الموجوده حاليا بتحدث، بحيث ان كل واحد يبقى له جوب ديسكريبشن او توصيف وظيفي ما هي المهام بتاعته. منع التداخل ما بين المهام والاختصاصات ما بين المسؤولين بشكل او باخر. من يقدم الخدمات يجب ان يكون يعني قياسات النزاهه والشفافيه عنده عاليه للغايه، ولا يظل في مكانه لفتره طويله، بل بالعكس يتم عمليه التدوير زي ما بنقول. عندنا عندنا منظومه تشريعيه فيها اول حاجه فيها قانون حمايه المبلغين والشهود. يمكن انا تقدمت بهذا القانون في مجلس النواب من حوالي 3 شهور، والحكومه تطلب التاجيل
لطرح قانونها، وحتى كانت طلبت شهر وحتى الان وصلت 3 شهور ولم تطرح حتى المشروع بتاعها حتى الان. وهناك قوانين اخرى زي ما قلت دلوقتي اتاحه المعلومات وحريه الاداء والشفافيه، ده قانون مهم للغايه. قانون تضارب المصالح اللي موجود بالفعل يحتاج الى تعديل وتفعيله على ارض الواقع في الوزارات المختلفه. نعم. العداله الناجزه وليها اجراءات واضحه ومؤشرات اداء بازمنه. احنا تجاوزنا فتره طويله جدا من الاستراتيجيه، المفروض تبتدي من 2014. احنا النهارده في اول 2017، يعني خلينا اقول ما تحققش منها اكثر من 10 ل 12% حتى الان بشكل فاعل في مؤسسات الدوله المختلفه. دكتور مدحت، بما ان احنا تجاوزنا فعلا في الوقت، لكن رؤيتك لان ابرز الوزارات اللي هيتم فيها تعديل هتكون ايه سريعا جدا في نص دقيقه؟ لا انا ما افضلش اني اتوقع، ولكن اعتقد ان ما افضلش التوقعات حقيقه، ولكن انا افضل ان يكون هناك تعديل طبعا في المجموعه الاقتصاديه لان دي اهم مجموعه، وزي ما قلت لحضرتك ان يكون هناك نائبا لرئيس مجلس الوزراء فقط للنشاط الاقتصادي او الاقتصاد في مصر. نعم. دي نقطه تهمني بشكل كبير. النقطه الثانيه وهي الاهم، السيد الرئيس اشار في حديثه الى القطاع الخاص، يجب ان ندعم القطاع الخاص في هذه المرحله الحرجه. تمام. احنا حطينا كثير من القيود. نعم. دكتور مدحت الشريف، وكيل اللجنة الاقتصادية بمجلس النواب، شكرا جزيلا لك.